السلام أحبائي التلاميذ، رجعنا لكم فيديو جديد اللي غنهضروا فيه على لو روبير دون لو بلان. كنا شفنا في الدرس السابق كيفاش هضرنا على لاكس غراديوي. دابا في الفيديو ديال اليوم غنشوفو كيفاش نرسمو واحد لو روبير دو لو بلان، كيفاش لوكاليزيو واحد البوان عليه اتسيتيرا. دونك غنديرو واحد بتيت اكتيفيتي كوم ريكابيتولاسيون ديال داكشي اللي شفناه في لو روبير دون le blanc. Donc, on a l'axe gradué T d'origine O et d'unité de gradation OI, ok, égale 1 cm. Regardez bien, on a OI, A, c'est d'abscisse 3 et B, c'est d'abscisse 5. Ok? Donc, on a A, c'est 3 ou bien XA égale 3 et B d'abscisse moins 5 et XB égale moins 5. فهمنا؟ دونك دابا بغينا لوكاليزيو حنا واحد البوان جايين هنايا. ياك غادي تقولوا غادي نديروا واحد الاسقاط العمودي ديالها غتعطينا 5. سي تري بيان. باغ اكزومبل هنا سي عطاتنا اكس ديالها اكس سي هو 5 بيان. ولا قلنا هادي حتى هي 5 وهادي حتى هي 5 وهادي حتى هي 5 وهادي اتسيتيرا 5. يعني هاد المستقيم كامل اللي دايز من 5 راه كيمثل هذيك هاد المستقيم هاد لي بوين كلهم كيمثلوا 5. لا، حنا بغينا نشوفوا هادي بوحدها شحال الاحداثيات ديالها، لي كوردوني ديالها شنو هما. اذا هنا وحلنا تفهمنا. اذا خصنا طريقه مبتكره جديده اللي نقدو نخرجوا بها اللوكاليزاسيون ديال سي اكزاكت. تفهمنا مزيان. دابا هنايا الرياضيات طلبت اننا خصنا نزيدو واحد المستقيم دايز من هنا وعمودي عليها وطالع نفشي. واضح؟ تفهمنا. اذا حتى هو غادي نسميوه دي جوج، وحتى هو غادي ندرجوه كما هذا. حتى المستقيم دي دو سي ان اكس غراديوي بيربونديكولير ا دي ان. سميو هذا دي واحد لان هذا سميتو دي جوج. فهمنا. حتى هاد دي جوج راه بيربونديكولير، راه اكس غراديوي بيربونديكولير ا دي ان اون او. تفهمنا. هاد او هي l'origine ديال l'axe gradué D1 et l'origine d'axe gradué D2 اللي من بعد غتحول لنا l'origine de repère اللي كيضمن لنا دي واحد و دي جوج. تفهمنا. حتى هي غنمشيو كندرجوها بالميم يونيتي دو غرادياسيون اللي درجنا بها دي واحد. واضح. حتى دي جوج. اذا دابا سهلت علينا اللوكاليزاسيون ديال سي. يسيفي اننا نديرو الاسقاط العمودي. هنا خصها تكون زاويه قائمه، هنا خصها تكون زاويه قائمه، وهنا خصها تكون زاويه قائمه. يعني هذا كله خصو يشكلنا مربع. واضح. هذه باغ اكزومبل عطاتنا 5 حتى هي. دونك لوكاليزاسيون ديال سي سور دي 1 سي 5 et sur D2 سي 5. تفهمنا. دابا هنا هادي سي، ولكن الا جينا لهنا راه غتبدل لنا هادي، ما غتبقى لنا 5 غتبدل هادي اتسيتيرا. تفهمنا. اذا لوكاليزاسيون اكزاكت ديال سي هي 5 5. تفهمنا. دونك لا رègle pour définir une axe ou une repère, c'est pour localiser ou bien repérer une personne dans la Terre, il faut utiliser le GPS basé sur les coordonnées
vient de les lignes verticales et horizontales. حنا ملي كنبغيو في الخريطة والخصوص مادة الاجتماعيات كنهضروا على خطوط الطول وخطوط العرض اللي كاينين عندنا. خط الطول الرئيسي هو خط كرينيتش، وخط العرض الرئيسي هو خط الاستواء. واضح؟ اذا حنا في الخريطه ديالنا ملي كنبغيو نوقعوا شي واحد بالضبط، ولا شي قاره ولا شي جزيره ولا شي مدينه، كنلجؤوا لخطوط الطول وخطوط العرض، يعني باش كنعرفوا التموقع ديالها الرئيسي. Donc pour localiser une personne dans la Terre, il faut utiliser le GPS basé sur les coordonnées vient de lignes verticales et horizontales. De même, pour localiser un point dans le plan, il faut utiliser un repère formé par deux axes gradués perpendiculaires D1 et D2 كما شفنا هنايا في القاعده في لاكتيفيتي ديالنا. تفهمنا؟ باش حنا لوكاليزيو واحد البوان دون لو بلان خصنا ضروري دو زاكس غرادوي اللي كيعطيونا روبير. تفهمنا؟ هادوك هما اللي كنخدموا عليهم لو بلان باش كنلوكاليزيو توت لي بوين اللي كاينين في داك لو روبير. دونك سي كوا ان روبير؟ Le repère, il forme par deux axes D1 et D2 perpendiculaires à O, tels que l'unité de gradation de D1 c'est OI, l'unité de gradation de D2 c'est OJ, D1 c'est l'axe des abscisses, D2 c'est l'axe des coordonnées. On note l'axe des abscisses par X, l'axe des coordonnées des ordonnées par Y. تفهمنا؟ إذن المعلم المتعامد هو واحد التعامد ديال مستقيمين مدرجين، بحيث هاد المستقيمين هذا الأفقي يسمى محور الأفاصيل والعمودي يسمى محور الأراتيب. الأفاصيل هذا الأفاصيل وهذا الأراتيب. فهمنا؟ اذا توت بوين هي عندنا واحد ام، شنو كنديروا باش كنعرفوا اللوكاليزاسيون ديالها اكزاكت فلاكس في لو روبير ديالنا؟ كنديروا الاسقاط العمودي ديالها على محور الافاصيل اللي غادي يعطينا هذا البوين بالضبط، ها هي، ولاكس ديالها اللي غادي يعطينا هذا البوين بالضبط ها هي على محور الاراتيب لاكس دي زوردوني. تفهمنا؟ اذا اون ايكري ام اكس ام واي ام. تفهمنا؟ اذا لو روبير فورمي par deux axes gradués D1 et D2 perpendiculaires en O. هاد O غادي يعطيوها واحد التسمية après. tel que O c'est l'origine de repère. في الأول كانت عندنا هاد O هي l'origine ديال l'axe gradué D1 l'axe des abscisses. وكانت عندنا في نفس الوقت هي l'origine d'axe des ordonnées D2. تفهمنا؟ مني ولاو perpendiculaire ولات هي l'origine de repère كله. فهمنا؟ OI c'est l'unité de gradation de l'axe des abscisses ou bien D1. OJ c'est l'unité de gradation d'axe des ordonnées ou bien D2. تفهمنا؟ يعني OI هي وحدة تدريج محور الأفاصيل، و OJ هي وحدة تدريج محور الأراتيب. Donc on a une remarque, si on a OI égale OJ, donc on dit que le repère est orthonormé. On le note OIJ. إلا كانت عندنا وحدة تدريج اللي درجنا بها محور الأفاصيل هي نفسها وحدة التدريج اللي درجنا بها محور الأراتيب، إذا كنتحدثوا على معلم متعامد ممنظم OIJ كيتكتب بهذه الطريقة هكا. وجميع المعالم اللي غنخدموا عليها في الدرس هي معالم متعامدة ممنظمة. تفهمنا؟ Donc, dans un repère orthonormé, XM c'est l'abscisse de le point M correspond à la valeur obtenue par la projection de M sur l'axe horizontal ou bien les abscisses. حنا شرحناها باش كنحصلوا على الاحداثيات ديال M الأفصول، خصنا نسقطوها عموديا على محور الأفاصيل كتعطينا هذه هي XM ديالها. نكتبوها هنايا XM وهذه YM. هذه هي XM ديالنا وهذه هي YM.
باش كنحصلوا على هاد اكس ام وهاد ايكغيك ام كنسقطوها عموديا على محوري الافاصيل والاراتيب اللي كتعطينا الاحداثيات ديالها مضبوطين. دونك دو ميم pour ym c'est l'ordonnée du point M, c'est la projection de M à l'axe vertical ou le bien l'axe des ordonnées. Donc on écrit xm ym. شوفوا معايا مزيان، دائما كنسبقوا بالافصول عاد الاوتوب، لابسيس عاد لوردوني. تفهمنا؟ عندكم تسبقوا لي بلوردوني الاول. شوفوا معايا دائما كنسبقوا اكس ام عاد كندوزو لاي ام. باغ اكزومبل revenons à nos repères. on a او الاحداثيات ديالها لاحظوا معايا مزيان، منها انطلق المعلم، اذا صفر صفر. تفهمنا؟ حنا غادي نكتبوها هنايا او سي 0 0، وهي في الاخير ديال الفيديو شوفوا تحت 0 0. غادي نمشيو لاي ياك. شحال الاحداثيات ديالها؟ غادي نشوفوا اول حاجه لوكاليزيو على محور الافاصيل واحد، وشحال هي على محور الاراتيب؟ الا سقطنا هنايا صفر، اذا الاحداثيات ديال اي هي 0. نمشيو لجي، شحال هي الاحداث؟ نسقطوا على محور الافاصيل اجينا في صفر، اذا صفر. شحال هي الاحداثيات ديالها على محور الاراتيب ولا لاكس دي زوردوني؟ سي 1، دونك سي 0 1. تفهمنا؟ باغ اكزومبل رجعوا للمثال ونشوفوا واحد البوان كاين هنايا. تفهمنا؟ غادي نسقطوها، اذا هاد ان شحال هي الاحداثيات ديالها؟ اول حاجه غادي نسقطوا على محور الافاصيل، عطاتني موان 3، ونولي نسقطوا على محور الاراتيب عطاتني موان 2. دونك ان دي كوردوني موان 3 موان 2 هي الاحداثيات. ونفس الشيء باغ اكزومبل عندي واحد البوان اللي الاحداثيات ديالها سي موان 2 2. كيفاش غنديرها؟ ها هي موان 2. عندي احداثيات ديال اف باغ اكزومبل موان 2 2. حنا غادي نديرو موان 2 نطلعوها هنايا وهي 2، اذا هذه هي اف ديالي. اول حاجه كنبدا بمحور الافاصيل عاد كندوز لمحور الاراتيب. فهمنا؟ اذا هنايا كنكونوا هنا الدرس ديال لا droite graduée et le repère dans le plan. في انتظار اننا نشوفوا تمارين داعمه ان شاء الله. يلا تبارك الله عليكم والله يوفقكم.